السلام عليكم. اليوم عنا فيديو سريع جدا. هي قاعدة ببيت ابن اختي، ما شاء الله بتجنن. لهيك قررت اعمل فنجان القهوة واقعد اشرب هنيك لبين ما يجهز الغداء. ما شاء الله عنهم، بيتهم بجنن ما شاء الله، الله يهنيهم. شوفوا ما شاء الله فنجان القهوة. والله يا جماعة فنجان القهوة ما بيحلى وما بصير طيب إلا مع الصديق، لما يكون معك صديق فعلا. شوف هاي جهز الغداء عنا ما شاء الله غير شكل. اللي عملوا لنا الملاحي الحوراني، الله يسلم ايديهم، ما شاء الله طلع شي ناهي. بعد هيك قررنا انه بدنا نطلع على بيته الثاني بقرية ثانية، طلعنا سوا. شوفوا ما شاء الله هاي التصوير بالطريق. أرجو منكم إنه تعملوا لي لايك واشتراك وتفعلوا الجرس. أنا بعتذر منكم لصوتي لأني مرضانة وأني حسنانة أحكي. ما شاء الله على بيته اللي رايحين عليه هلا، هلا رح أورجيكم. عنده مطبخ ما شاء الله بجنن، الله يهنيه ويجبر عليه وييسر أمره يا رب. شوفوا ما شاء الله المطبخ عامل ألوان وما شاء الله بتجنن، صراحة عجبني كتير. وإن شاء الله الله يهنيه ويهني مرته وعياله. هاي تفرجوا. بدي أطلب منكم طلب، إنه لو سمحتوا لو تعملوا لي لو تعليق صغير، لو تعلقوا بنقطة. الصراحة يعني التعليقات بترفع مستوى القناة. يعني لحد الآن أنا كتير بحبكم وبتمنى لكم الخير وكذا، بس والله ما عم لاقي منكم أي تفاعل. أتمنى منكم إنه تعملوا لي لايك والاشتراك، تفعلوا الجرس، تعملوا لي لو تعليق بسيط. مع السلامة.